بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا حي يا قيوم. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا حليم يا كريم. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا حكيم يا قديم. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا ظاهر يا باطن. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا عالم يا حاكم. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا طاهر يا مطهر. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا شامخ يا باذخ. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا ناصر يا منتصر. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا حنان يا منان. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا هادي يا بادي. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا قادر يا مقتدر. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا نفاح يا مرتاح. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. سبحان الله بالغدو والآصال. سبحان الله بالعشي والإبكار. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العز والجبروت. سبحان الحي الذي لا يموت. سبحان القائم الدائم. سبحان الله الحي القيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا حي يا قيوم. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا حليم يا كريم. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا حكيم يا قديم. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا ظاهر يا باطن. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا عالم يا حاكم. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا طاهر يا مطهر. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا شامخ يا باذخ. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا ناصر يا منتصر. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا حنان يا منان. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا هادي يا بادي. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا قادر يا مقتدر. بسم الله حسبي الله توكلت على الله يا نفاح يا مرتاح. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. سبحان الله بالغدو والآصال. سبحان الله بالعشي والإبكار. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العز والجبروت. سبحان الحي الذي لا يموت. سبحان القائم الدائم. سبحان الله الحي القيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.